كما كتشوفوا هادي هما المخلفات ديال الهزة الارضية اللي ضربت البارح مع 8 ديال الليل. هنايا في هاد الدار هادي كتسكن اسره في الدوار تنصغارت، جماعة اسني، اقليم الحوز. في هاد الدار هادي كتسكن اسره كتكون من 8 الافراد، ماتوا 5 الافراد، الراجل ومراته وجوج بناتو وولد، وواحد راه في المستعجلات وجوج راه نقدوهم. هادشي اللي كاين. وعاد اكتشفتوهم؟ كيفاش لقيتوهم هنا؟ هاد الناس هادو اكتشفوهم من واحد الدري هو اللي كان كيبان، يعني هو اللي بقى بالروح، هو اللي قالت كيعيط ليهم، قال لهم انا ودي ها فين كاين ها فين كاين. بداو كيحفروا، ملي جبدوه بدا كينعت لهم ولادي فين كاينين. ولاد الدوار هما اللي كيحفروا؟ ولاد الدوار هما اللي كيحفروا تا الاخر، تقربوا يجبدوا المراة، المراة بدات كتبان، عاد جاو ديك الساعة عاد بداو كيجريو على الناس، قال لهم حيدوا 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 نجبدوهم. هما ما جاوش في الوقيته اللي كان normalement غيجبدوا الناس غينقدوهم ما غيموتوش. كاينين الناس راه لقاوهم حيين، ممكن انهم ينقدوهم ديك الساعة، ولكن ما كاينش حتى شي حاجة. ها الناس ديال الدوار ها باش خدامين، هادي هي التراكس ديالنا حنايا، ها هي التراكس ديالنا حنايا، فهمتي؟ حنا صوتنا عليهم باش نحفروا بهادي. المخير فينا هنايا غيوقع له نفس المشكل، ها باش غيجبدوه. راه الحيوان حاشاك ما يجبدوش بهادي، الحيوان حاشاك ما يجبدوش بهادي. وعاد كاينين ديور اخرين، كاينه واحد الدار هنا مات فيها واحد السيدة، وعاد نقدوا العائلة كاملة، مات السيدة، واحد السيد راه مشى كوما، راه مريض مسكين الله يشافيه. وكاينه واحد الدار عاوتاني ماتوا فيها جوج بنات صغار، باقي صغار، 9 الافراد في هاد الدوار هذا، 9 الافراد اللي ماتوا. وكان من الممكن انهم يعتقوا شي وحدين بعدا، حيتاش كانوا يجبدوهم بالروح، ولكن باش غيديوهم؟ كي داير الطريق؟ الطريق مكرفصه، الطريق مكرفصه، الطريق مكرفصه بعدا، ما كاين لا ambulance، ما كاين حتى شي حاجة. بالليل والظلام والدراري غير هما اللي كيجريو، ها بالبيلات وبالعتله. اش كاين اللي هز؟ شوف كاين اللي هزوه في النعاش، وكاين اللي هزوه في الدفة، دفة، سمعتي؟ هذا هو المصير، في دفة، هزوهم في دفة وجبدوهم بعتله وبالمنطط. اما زعما شي واحد يطلع عليهم ما كاينش اللي يطلع عليهم حتى ل 12 النهار ولا ما عرفت شي الوحدة واقيلا بحال هكاك عاد جاو. وعاد هاد الدراري هادو مساكن راه ماتوا ليهم الوالد ديالو الوالدة ديالو وخوتو، بقاو 3 الدراري باقي صغار، غتكون ما بين 16 سنة، ما بين 8 سنين حتى ل 20 سنة. والدار ديالهم راه هادي اللي عندهم. وعاد هنايا في هاد الدواره ما عندهمش العائلة، فين غيمشيو؟ فين غيمشيو؟ والناس ديال الدور كاملين الديور ديالهم مريبات، واخا يمشيو عند شي واحد كلشي غيبات في الزنقة، كلشي ما كاينش شي واحد غيبات في دارو. اليوم غنباتو في الزنقة، البارح بتنا في الزنقة واليوم غنباتو في الزنقة وغدا غنباتو في الزنقة. علاش؟ حيتاش الناس كاملين هنا فقراء، باش غيبنيو؟ باش غيبنيو؟ ما عندوش اش يبنيو. ها؟ هادشي اصلا ما مبنيش زعما بشي. هادشي هذا كتبغي تصلحو، كتمشي كتبغي تصلحو كيقول لك خصك رخصه، ولكن كان ما غيعطيوهاش لك، تحية مضغوط ما يعطيوهاش لك. ها هو المصير، هو هذا اللي كتشوف دابا. حنا في واحد الدوار، دوار تنصغار تاسني اقليم الحوز، شي جيران ديالنا طاحت عليهم واحد الدار ماتوا فيه 5 الناس، الراجل ومرته و3 الاولاد ديالو، والناس خدامين بالليل كيحفروا بيديهم، ما خرجوهم بشي قاتل الانفس. وواحد العائلة اخرى مات ليه 2 البنات، وواحد السيد اخر خدام حتى هو طاح عليه شي حجره مات الله يوليه برحمة الله. والناس مضاربين ما شافوا حتى واحد اللي يعاونهم، هما خدامين براسهم كيضربوا تما حتى جبدوا دوك الناس وتعاونوا مع بيناتهم. الله يرحم هاد الناس جميعا. هاد الناس طاح عليهم الدار ديال التراب وفيه العواد وداك الشيء، الناس كيحفروا من 11 ديال الليل حتى 5 الصباح عاد جبدوهم. خرجنا واحد الدري صغير هو اللي خرجو، راه باقي حي مسكين، يلاه تقريبا تكون عنده شي 11 سنة. دفناهم مع تقريبا شي 2 هكاك اليوم، 2 ديال اليوم، هما 9 ديال الناس، 3 العائلات، دوار كاع مخربق. الديور مهرسين، الناس طايحين، الناس عايشين غير على برا، ما كياكلوا ما كيشربوا ما والو، تقطع عليهم الضوء والماء، ما كاين اللي يشوف من حالهم من غير سوى الله سبحانه الا هو.